أهلا بيكم في حلقة تانية على أنت عارف، وحلقة جديدة من سلسلة معلومة على السريع. والحلقة دي فيها معلومات غريبة وعجيبة ومريبة جدا جدا جدا، وأنا متحمسة للحلقة دي جدا لأن فيها معلومات مثيرة جدا أنا نفسي أول مرة أسمع عنها. يلا بينا نبدأ. أول معلومة هي أقصر حرب في التاريخ، واستمرت الحرب دي 38 دقيقة. والله 38 دقيقة بس، وهي أقصر مدة لحرب. دي كانت بين المملكة المتحدة وزنجبار في عام 1896، والسبب في إنها انتهت بسرعة كده إن القوات البريطانية قصفت مدافع العدو وأسلحتهم فخلصت. 2. قطط التجسس، والفكرة دي تم تنفيذها بالفعل، فاستخدمت وكالة المخابرات المركزية الأمريكية قطة التجسس خلال الحرب الباردة ما بينهم وما بين الروس. والهدف من المشروع ده كان استرجاع معلومات من الكرملين. فقام المتخصصين بوضع رقاقة صغيرة على جسم القط وهواء استشعار في ديله، ولكن المهمة انتهت بالفشل، واستبدلوا المهمة دي باستخدام القطط في التجسس بس في الحروب. 3. وباء الرأس، وبدأ وباء الرأس في عام 1518، وشهدت البشرية العديد من الأوبئة، ولكن الوباء ده كان من أغربهم. في عام 1518 ظهرت أعراض وباء غريب كده على البشر وعلى سكان مدينة ستراسبورغ بالذات. الغريب بقى في الأمر إن أعراض الوباء دي كانت عبارة عن رأس، والمثير كمان في الأمر إن الوباء ده كان ليه ضحايا ماتوا بسبب الإرهاق، حتى كمان بسبب النوبات القلبية بسبب الحركات الرأس المستمرة. ولكن الأطباء اليوم بيرجحوا إن الوباء ده انتشر بسبب الاستهلاك المفرط للفطر المهلوس. 4. اكتشاف الأمريكتين، وأول من اكتشف الأمريكتين ليس كريستوفر كولومبوس، ولكن أول أوروبي اكتشف قارتين أمريكا هو الفايكنج ليف أريكسون، اللي سافر واكتشفها في حوالي عام 1000 ميلاديا، وكان من جرينلاند. 5. الألعاب الأولمبية. انتوا عارفين ان الألعاب الأولمبية زمان كان بيوجد فيها مسابقات فنية ما بين عام 1912 ل 1948، وما كانتش الألعاب الأولمبية بس مخصصة للرياضة. فمن المعلومات الغريبة والنادرة ان هي كمان كانت بتهتم بمنح ميداليات للرسامين والنحاتين والمهندسين المعماريين والكتاب والموسيقيين، والمعيار الوحيد للجوائز دي ان الأعمال تكون ليها علاقة بالرياضة. 6. وجود حريق كبير في لندن ولم يؤرخ. في عام 1666 دمر حريق مدمر العاصمة الإنجليزية لندن، ونتيجة لهذا الحريق تم تحويل عديد من الآثار ومعالم المدينة لرماد. ولكن الغريب بقى إن عدد الوفيات كان منخفض جدا، فاللي ماتوا كانوا 10 أشخاص بس في اليوم ده. وملحوظة إن لسه الأمر مثير للدهشة إن الحريق اللي دمر مدينة بأكملها لم يؤرخ إلى الآن. 7. دورات النوم القديمة كانت مختلفة تماما. وفقا للمؤرخين فكان لأجدادنا إيقاع مختلف في النوم جدا، يعني في العصور الوسطى، فهم كانوا بيقسموا الليل لجزئين. أول جزء كانوا بيناموا فيه 4 ساعات وبعدين بيستيقظوا يمارسوا الأنشطة ساعتين، وكانت الأنشطة دي عبارة عن صلاة، أكل، زيارة الجيران، وبعد كده بيرجعوا للنوم تاني 4 ساعات. الغريب بقى في الأمر إن الجسم بيقدر يتأقلم على الموضوع ده دون ضرر ليه. 8. المدينة اللي بتكره المال، وهي مدينة سبارتا، وهي مدينة يونانية قديمة، وكانت المدينة دي بتكره المال وسكانها بيكرهوا تراكم الثروة واكتساب المال. ليه بقى؟
لأن زمان كان في صعوبة في استخدام المال ده، لأن المال كان مصنوع من الحديد وتقيل جدا جدا جدا، وكان عشان يتم حمله لازم يجيبوا عربيات كتير جدا، وكمان كانت بتنقل مبلغ صغير من المال. فبالنسبة لهم كان المال ملوش جدوى في الوقت ده، لأن هو بيسبب لهم مشاكل أكتر من نفع. 9 أول متحف في العالم وهو متحف مدينة اسكندرية اللي أنشأه بطليموس عام 280 قبل الميلاد، وكان بيحتوي على تماثيل كتير جدا جدا جدا، وتحول بعد كده إلى مدرسة أو جامعة يونانية. 10 أول من صنع الصابون. طبعا انت بتظن ان الصابون هي مادة حديثة تم صنعها، ولكن انت تتفاجئ ان أول من صنع الصابون هو سيدنا سليمان عليه السلام. معلومة غريبة بالنسبة لك صح؟ وكانت غريبة بالنسبة لي أنا كمان. وبيها هننهي الحلقة دي النهاردة من سلسلة معلومة في السريع. ويا رب تكون الحلقة المرة دي عجبتك وقدرت تستفيد منها وتعرف معلومات غريبة أنت أول مرة تسمع عنها. وطبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لنا لايك وشير مع اصحابك اللي بيهتموا بالمعلومات الغريبة دي، وكمان تسيب لنا كومنت تقول لنا ايه اغرب معلومة انت سمعتها النهاردة مننا. سلام. سلام.